بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين. طبعا اني صاحب بيت في الحمزة الغربي وفاتح بيتي للزوار، البيت مفرغة كله. فالبارحة اجوا زوار قالوا نريد نبات، قلت لهم هذا المفتاح وهذا البيت وهذا المطبخ، قلت لهم هذا المطبخ، قلت لهم هاي غرفة نوم وعيالي مطلعها اني، هذا يعني قلت لهم هاي غرفة فراش وتقعدون تاكلون وهذا المفتاح راح اعطيكم اياه واروح. وذني هنا مخلي فلوس تريدون تصرفون منهن اصرفوا، زين 10 ملايين صرفوا منهن. وهذا البيت كله فرغته، قالوا شلون ما يصير؟ قلت لا 9 شباب طبعا من هاي الكوت. رحت اجيت الصبح لقيتهم منظفين البيت ومعزين الفراشات وقافلين الباب ومخليه لي، شوف البيت شلون مخليه نظيف، ومخليه لي المفاتيح هنا جوا مخليه، يشوفون اذني باو باو هذني مخليين هاي الزوار ومخلين المفاتيح ورايحين، وان شاء الله بالسلامة وزيارة مقبولة. هاي زوار الحسين اشراف ونظيفين، واشرف من اللي ينزل على الفيس ويقول زوار باقوا مواكب وباقوا كذا. هذول اللي اناشدهم اللي ينشرون يقولون زوار باقوا موكب وباقوا موكب، لا، اشرف اكبر واحد زوار الحسين، ما حد يبوق لا يبوق، نظيفين. هذا بيه سلمته كله هو وفلوسه وغراضه، طلعت خلوا المفاتيح الصبح هنا. واللي ينشر على الفيس ويقول الزوار يبوقون فهذا مدفوع له الثمن، يريد يشوه سمعه زيارة الحسين وحسابه يم الحسين ان شاء الله. والزوار اشرف ناس زوار الحسين. شكرا.